الله أوقاتكم بكل خير. أهلا وسهلا بكم في قناتي قصص للعبرة. قصتنا اليوم بعنوان الطائرة والتلاميذ. تم استدعاء مجموعة من الأساتذة وجلسوا في طائرة، وعندما أغلقت الأبواب وأوشكت الطائرة على الإقلاع تم إعلامهم أن هذه الطائرة هي من صنع تلاميذهم. عندها هرعوا نحو أبواب الطائرة محاولين الهروب والنجاة بأنفسهم باستثناء أستاذ واحد كان يجلس في ثقة وهدوء شديدين. سأله أحدهم: لماذا لم تهرب؟ أجاب بثقة: إنهم تلاميذنا. سأله آخر: هل أنت واثق أنك درستهم جيدا؟ رد بهدوء: أنا على يقين أنها لن تطير. إذا عجبكم محتوى الفيديو لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس والضغط على زر الإعجاب ليصلكم كل جديد، وشكرا.